السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على ترانسفير دي زون. كما كتشوفوا هنا عندي دو سيرفور، ان سيرفور دي ان اس بريماري زعما بريمير ولا برينسيبال، وعندي ان سيرفور دي ان اس سكونداري ولا ان سيرفور سكوندير. كما كنعرفوا باللي في ان ريزو كما كيقولوا ان از نون و تو از وان، يعني الا عندك واحد بحال راه ما عندك حتى حاجه، ولا عندك جوج يلا كيتسمى عندك واحد. علاش حنا كنحتاجو ان سيرفور سكوندير؟ حتى الا طاح لنا شي سيرفور بريمير اون بان، يعني كيبقاو لينا دوك لي سيرفور سكوندير كيبقاو لينا، ما كنضيعوش في دوك الداتاباز ديال الدي ان اس. عندي هنايا السيرفور دي ان اس عنده 290 واحد 100 و سيرفور سكوندير 290 واحد جوج. لي بارفورم ديزاكتيفين الفي ام نيت فاش درتهم في ام نيت زيرو. كما كنعرفوا في ترانسفير د زون كيستعملوا بيناتهم دي روكيت. كاينه لا روكيت الاولى سميتها اي اكسيفير والثانيه اي اكسيفير. لا اكسيفير لاش كيحتاجوها؟ هي لا بروميير روكيت اللي كيصيفط بها البريمير للسكوندير لا باز دوني، يعني كيصيفط ليه كلشي كومبليتمون. كيستعمل في داك الاول لا اكسيفير كتستعمل مره واحده في ديك ملي كيبغيو يصيفطوا اول مره. من بعد ملي كتكون شي موديفيكاسيون ولا في داتاباز بريمير كيوليو كيستعملوا بيناتهم غير لا روكيت اي اكسيفير. فهمت لهنا مزيان؟ غادي نمشيو دابا للكونفيغوراسيون باش نكونفيغيريو. عندي ان سيرفور دي ان اس وعندي سكوندير. بالنسبه للبريمير عندي كلشي فيه مكونفيغيري. نشوفو otcname.conf. عندي هذا الفيشي name.conf هو هذاك مقاد. بالنسبه للفيشي زون var named دونك تري بوين هادي لا زون ديريكت. وبالنسبه للانفيرسي عندنا هادي. باش نكونفيغيريو ان سيرفور سكوندير كنجيو لهنا كنانستاليو باكاج ديال باند اللي هو باند فيرسيون 9. عندي ديجا انستالي. من بعد كنأكسيديو كنديرو vim otc named.conf. كنموديفيو فيه اوبسيون دايريكتوري، وغادي نعطيوه الشومان ديال فين غادي يكونوا سميتهم الفيشي د زون ديالنا. نديرو هنا هكا. عندنا زون، عندنا التيب باردون. السميه ديال الزون ديالنا هي trip.ma en. وعندنا التيب. هنايا غادي يكون فرق بالنسبه لا زون. بالنسبه للسيرفور دي ان اس بريمير غتلاحظوا بلي عندنا هنايا ماستر، يعني هو البريمير. ولكن بالنسبه للسكوندير ماغاديش نديرو ماستر، نديرو سليف. غادي نديرو الفايل نسميوه tri.ma.dir ديريكت زعما. وهنا غادي نزيدو ماسترز. هاد ماسترز يعني منين غادي يجيب هاد السيرفور ديالنا، منين غادي يجيب لينا الداتاباز ديالنا. غادي نعطيه 290 نعطيو لادريس ديال بريمير اللي هي 100. صافي. غادي نمشيو لا زون انفيرسي. غادي نديرو tr واحد 168.192.en تيري addr.arpa en. نديرو التيب حتى هي تكون سليف. فايل غنسميوها tri.ma.env. و ماسترز غادي تكون لادريس ديال السيرفور بريمير ديالنا اللي هي 100. حتى لهنا مزيان. غادي نجيو لهنايا
غادي نديرو vim tc نيمت بوان كونف، وغادي نجيو او نيفو ديال لي زون هنايا غادي نعطيو لادريس ديال السليف ديالنا، يعني من غادي يصيفط هاد الماستر هذا من غادي يصيفط. غادي نقولوا ليه allow transfer ترونسفيرينا لا باز دوني لاش السيرفر سكوندير اللي عنده واحد جوج. غادي نزيدو واحد لوبسيون واحده اخرى اللي هي نوتيفي. هاد نوتيفي شنو كتعني؟ يعني فوق تما درت شي موديفيكاسيون او نيفو ديال السيرفر ديالنا بريمير يصيفطها بلا ما يتسنى داك الوقت باش انه يصيفط لي ميزاجور. allow transfer 192 واحد جوج. نديرو نوتيفي يس صافي حتى لهنا كلشي مزيان. غادي نرو ديماريو السيرفيس نيمد ريستارت. السيرفيس ترو ديمارا مزيان. غادي نجيو لهنا غادي ندخلو للبلاصه اللي كيتحطوا فيها لي زون اللي هي var نيمد. غادي نديرو ls من بعد سيرفيس نيمد ريستارت. قلنا عندنا غلط في السطر 13. نجيو هنا نسينا واحد، نسينا مسديناش هادي. نعاودو نرو ديماري السيرفيس ترو ديمارا مزيان. بعد ما رو ديمارنا السيرفيس غنديرو ls كما كتلاحظوا انا لي زون مازال ما ترونسفيراو. غادي نديرو cd دو بوين غادي نديرو ll غادي نشوفو فيش الدوسي ديالنا نيمد اللي هو هذا. غادي نلقاو بلي في لي دروا ديالو او نيفو ديال الجروب ما عندناش دبليو، يعني باش السيرفور بريمير انه نعطوه الحق. من بعد ما ترو ديمارا السيرفيس نديرو دابا ls نشوفو لي زون واش ترانسفيراو، يعني كما كتشوفو انا مازال ما دازوش. غادي نديرو هذا كنشوفو لي دغوا ديال نيمد. هو نيمد كما كتشوفو او نيفو ديال الجروب ما عندناش دبليو، يعني خصنا نعطيو الحق للسيرفر بريمير انه يحط لنا دوك لي زون في الفيشي نيمد، وباش انه يحط حيت السيرفر دي ان اس بريمير كينتمي للجروب نيمد والجروب نيمد ما عندوش دبليو، يعني حنا خصنا نديرو سي اش مود جي وغادي نزيدوها دبليو لاش الدوسي نيمد. ندخلو دابا نيمد نديرو ls مازال ما داز والو ونديرو سيرفيس نيمد ريستارت. ملي ترو ديمارا السيرفيس نديرو ls كما كتشوفو لي زون ديالنا هما دازو. نشوفو لي زونجسترومون ديال لا زون ديريكت هي راه تكون. نشوفو لا زون انفيرس حتى هي دازت.